طلاب ريتيتو. النهارده ان شاء الله السنه السادسه هنتكلم على محيط الدائره. ايه هي الدائره؟ الدائره احنا خدنا تعريفها قبل كده، هي خط منحنى مغلق، هي خط منحنى مغلق. كل نقطه من نقاط هذا الخط على بعد ثابت ونقطه ثابته. قلنا النقطه الثابته دي مركز الدائره والبعد الثابت نص القطر. يلا كده نفتكر مع بعض يعني ايه نص القطر ويعني ايه قطر. نص القطر هو قطعه مستقيمه تصل بين مركز الدائرة وأي نقطة على الدائرة. يعني لو شفنا كده مين ألف ده أهو من مركز الدائرة وأي نقطة على الدائرة، ده كان اسمه نص القطر وكان اختصاره نقط. طيب مين ب ده برضه إيه؟ برافو عليكم نقط. طيب ألف ب ده كله إيه بقى؟ من النقطة ألف للنقطة ب ده اسمه قطر. اسمه قطر. زي برضو ج د ده برضو اسمه ايه؟ قطر. طب يا ميس القطر ده فيه كام نقط؟ القطر فيه 2 نقط، القطر فيه ايه؟ 2 نقط، يعني القطر هو قطعه مستقيمه تصل بين نقطتين على الدائره بشرط ان هي هتمر لي بايه؟ بمركز الدائره. طيب محيط الدائره هو طول الخط المنحنى المغلق للدائره دي. طيب عشان اعرف اجيب محيط الدائره قال لي عندي القانون اسمه باي في طول القطر. ايه ميس باي دي نسبة تقريبية يا بتساوي 22 على 7 او بتساوي 3 و14% حسب ما هو عطالك في المسألة. طيب هنا قلنا محيط الدايرة بيساوي باي في طول القطر. طب لو انا جيت شلت طول القطر دي ممكن احط فيها ايه؟ يعني ممكن في المثال يقول لي دايرة طول نصف قطرها، اقول له تمام محيطها هيبقى باي في 2 نقط. يعني ممكن اشيل كلمه طول القطر واحط مكانها 2 نقط، يعني طول القطر بيساوي ايه سنه ثابته؟ 2 في نص القطر. طيب هنا طول قطر الدايره، لو انا عايزه بقى اجيب طول قطر الدايره من المحيط يبقى المحيط على باي. طب باي بتساوي ايه؟ محيط الدايره على طول القطر نقط بيساوي القطر على الاثنين. اهو تاني قايله لك ان باي بتساوي 22 على 7 او 3 و14%. نقط دي نصف القطر، 2 نقط ده طول القطر. يلا كده معايا يجي يقول لي اوجد محيط كل من الدوائر الآتية التي أطوال أكترها، يعني هو عاطيني هنا إيه؟ طول القطر وعايز إيه؟ المحيط، وأعطيك باي بكام؟ ب 3 و14%. يعني لما كان طول القطر بيساوي 10 سم يبقى المحيط بيساوي إيه؟ ها؟ برافو عليك، المحيط بيساوي باي في طول القطر. اشيل باي واعوض عنها بايه؟ هو عطاني بكام؟ ب 3 و14% في طول القطر بكام؟ ب 10. فاكرين في الضرب بيقول لي العلامه العشريه خش جوه هيبقى هتساوي 31 و4 سنتيمتر. طيب لما كان طول القطر بيساوي 100 هنا اهو طول قطر بيساوي 100 سنتيمتر، يبقى المحيط هيساوي برضه باي في طول القطر. هنا باي ب 3 و14% في 100 هتساوي 314 سنتيمتر. طيب بيقول لي هنا اوجد محيط كل من الدوائر الآتية التي أطول أنصاف أكترها. هنا عطينا إيه يا سنة ستة؟ نصف القطر. عطيني نق وعايز المحيط وقال لك باي بتساوي 22 على 7. أول حاجة عطيني هنا نق بيساوي 14 سم. هستخدم أنهي قانون؟ القانون اللي فيه نق. يبقى هقول له أهو محيط الدائرة هيساوي باي في اشيل طول القطر واحط مكانها 2 نقط، يعني 2 في نص القطر. طيب باي هحطها لك في المساله 22 على 7، يبقى اشيل باي واحط 22 على 7 في 2 في 14 على 7 في الواحد على 7 في الاثنين هتساوي 88 سنتيمتر. طيب تاني واحده نق اعطاها لي ب 10 ونص. تاني واحدة نق بتساوي 10 ونص. بيقول لي
عايز محيط الدائرة برضه بيساوي باي في 2 في نقط. أنا مختار القانون بتاع الرقم عشان هو عاطيني نص القطر. هيساوي باي ب 22 على 7 في 2 في 10 ونص، هتطلع 66 سنتيمتر. بيقول لي اوجد طول نصف القطر. عايز ايه هنا يا سنه 6؟ عايز نصف القطر من الدوائر التي محيط كل منها 88 و 66. طيب بص كده معايا، هو عايز ايه؟ هو عايز نق وعطينا المحيط. عايز نق بتساوي ايه وعطينا ايه؟ المحيط. عشان نجيب نق يبقى نق بيساوي المحيط على وافتح قوس 2 في باي. لازم القوس ده يتفتح عشان هنا لو انا ما فتحتش القوس دوت اكنك هتقسمني، هتجيب لي نص المحيط وتضربه في باي. لا، انا عايزاك الاول تضرب 2 في باي وتقسم المحيط على 2 في باي. طب هنا المحيط عندي بكام؟ 88 على افتح قوس 2 في 22 على 7 هتساوي 14 سنتي. طيب تاني حاجة، لو معطيك المحيط ب 66 وعايز نق، نقه تاني بتساوي المحيط على افتح قوس 2 في باي. المحيط عندي بكام؟ 66 على 2 في 22 على 7 هتساوي 10 ونص و5 سنتيمتر. هنا بيقول لي هنلعب لعبه كده مع بعض بالقوانين اللي احنا خدناها واقول لك بتيجي ازاي في الامتحان. محيط الدايره يساوي 2 نقط في نقط. طب ما 2 نقط ده طول القطر، يبقى مش احنا قلنا محيط الدايره بيساوي باي في طول القطر، يبقى 2 نقط فيه تمام باي. طيب ومحيط الدايره هنا بيساوي طول القطر برضه في ايه؟ في باي. طول قطر الدايره بيساوي المحيط على ايه؟ برافو عليكم، على باي. وطول نصف قطر الدايره بيساوي نقط على 2 باي. ايوه بيساوي المحيط على 2 باي. طيب دائره طول قطرها 14 سم، فان محيطها بيساوي ايه؟ ها عايز المحيط، يبقى محيط الدايره بيساوي باي في طول القطر. باي لو مش عطاني افرضها على طول ب 22 على 7 هتبقى 22 على 7 في 14 بتساوي على 7 في 1 على 7 في 2 هتساوي 44 سنتيمتر. الدائرة التي طول أكبر وتر فيها 7 سم يكون محيطها بيساوي إيه؟ أكبر وتر دوت مين هيفكرني؟ الله ينور عليكم، أكبر وتر دوت هو القطر، أكبر وتر ده هو إيه؟ القطر. طيب عايز المحيط برضه هي إيه؟ ها المحيط بيساوي باي في طول القطر بيساوي 22 على 7 في 7. ها 7 مع 7 بتساوي 22 سنتيمتر. محيط الدايرة على نقط هيساوي كام؟ 2 باي. محيط الدايرة على نقط هيساوي 2 باي. إذا كان طول نصف قطر الدايرة س فإن محيطها بيساوي إيه؟ ده أعطيك نقطة س. مش مشكلة، يبقى المحيط بيساوي إيه؟ مش المحيط بيساوي باي في 2 نقط اللي هي بتساوي باي في هشيل نقط ونحط مكانها س.
يبقى بتساوي 2 باي سي. هي عشان ضرب عملية تبقى. إذا كان محيط الدايرة 20 باي سنتيمتر، عايز النقط. مش محيط الدايرة دي بتساوي باي في طول القطر، يعني ال 20 دي إيه؟ طول القطر. طيب ال 20 طول القطر، هو عايز إيه؟ عايز نقط. يبقى النقط بيساوي القطر على الاتنين. يعني يساوي 20 على الاتنين بيساوي 10 سم. يبقى النقط بيساوي 10 سم. بيقول لي احسب محيط كل من الاشكال التاليه. شوف مع بعض الشكل اللي قدامنا دوت، ده عباره عن نموذج مجمع. عباره عن ايه؟ هنا نص دايره اهي، وهنا نص دايره، وهنا اللي باين من الشكل خط وخط. طيب انا دلوقتي عايز اعرف اجيب محيط الشكل اللي قدامك دوت. عشان اجيب محيط الشكل ده هجيب محيط نص الدايره دي، واجيب محيط نص الدايره دي زائد طول الضلعين دول. تمام؟ طب هنا نص الدايره دي طول قطرها كام؟ 60، ونص الدايره دي طول قطرها كام؟ 60. هيبقى محيط الشكل المساوي الشكل بيساوي نص دايره ونص دايره ليهم نفس القطر، يبقى على طول هقول له بيساوي محيط الدايره اللي انت شايفها قدامك دي نص القطر. القطر هنا قد القطر هنا، يبقى محيط نص الدايره هنا زائد محيط نص الدايره هنا هيدونا محيط الدائره الكامله. تمام؟ زائد ايه؟ زائد طول الضلعين اللي انت شايفهم من بره دول، زائد طول الضلع الاخرى. طيب يلا اول حاجه هجيب محيط الدايره. سمع حد بيقول لي ان محيط الدايره هيساوي باي في طول القطر. طول القطر باي عطاني هنا كام؟ 22. حتى لو مش عطاني انا هفرضها على طول 22 على 7. في طول القطر عندي كام؟ 60. يبقى هيساوي 188.5 سنتيمتر. طيب يبقى اقدر كده اجيب محيط الشكل. يبقى محيط الشكل هيساوي محيط الدايره اللي انا لسه جايباه اللي هو 188.5 زائد الضلعين اللي عندي ب 130 هنا. الضلع ده ب 130، يبقى الضلع اللي قصاده زيه ب 130. يبقى زائد 130 زائد 130 ده كله هيطلع ب 448.5 سنتيمتر. يلا نشوف الشكل اللي بعده. بيقول لي عايز محيط الشكل ده. الشكل اللي دوت انا عشان اجيب محيط اي شكل بشوفه من بره عامل ازاي. انا عندي هنا نص دايره، وعندي هنا نص دايره، وعندي هنا نص دايره، وعندي هنا نص دايره. طيب تعالى كده نشوف طول القطر. هنا قطر الدايره دي 20 سم، وقطر الدايره دي 20 سم، وهيبقى ده بيقول لي ان الضلع ده قد ده قد ده قد ده، يبقى ده زيه برضه 20 سم وده زيه برضه 20 سم. طب انت شايف من بره ايه؟ نص دايره ونص دايره ونص دايره ونص دايره، يعني دايرتين. على طول هقول له محيط الشكل هيساوي 2 في محيط الدائرة، يعني هيساوي 2 في باي في طول القطر، يعني هيساوي 2 في باي ب 22 على 7 في طول القطر عطوهوني ب 20 هيساوي 188.5
125.6. تمام يا سنة 6؟ شوف الشكل اللي وراه بيقول لي ايه؟ عايز محيط الشكل ده حرسه مين ألف بيساوي 7 سم. طب مين ألف ده ايه؟ نق. طيب على طول كده يبقى مين ب ده برضو ايه؟ نق، واحنا كنا قايلين انصاف اقطار الدايره الواحده متساويه في الطول. طب يبقى مين ب ده كام؟ 7 سم. طب ألف ب ده بقى اللي هو القطر بيساوي كام؟ 7 زائد 7 هيساوي 14 سم. طيب انت شايف قدامك دي دايره؟ لا دي نص دايره. نص الدايره بالظبط عامله كده، بس دي كده هي دي نص الدايره. عشان اجيب محيط الشكل ده كله هجيب محيط نص الدايره ده، نص الدائره زائد طول القطر زائد طول القطر. يبقى نص الدايره لوحده ده بجيب محيط، واللي تحت ده طول القطر. يبقى محيط الشكل هيساوي محيط الشكل بيساوي نص محيط الدايره زائد طول القطر. يعني هيساوي نص في محيط الدايره باي في طول القطر، نص في باي في طول القطر زائد طول القطر جوه من تحت. هيبقى نص في 22/7 في طول القطر كام؟ 14 زائد طول القطر كام؟ 14 هيساوي 36. طيب يلا كده معايا نشوف الشكل اللي بعده. بيقول لي عايز محيط الشكل ده. الشكل اللي انت شايفه ده عباره عن ايه؟ عباره عن نص دايره وطول ضلع وضلع وضلع. يعني محيط الشكل اللي قدامك ده هو قال لك ان طول الضلع ده بيساوي طول الضلع ده. قال محيط الشكل اللي قدامك ده هيبقى محيط نص الدايره زائد الاطوال اضلاع الثلاثه. يبقى محيط الشكل كده على طول محيط الشكل هيساوي نص محيط الدائره زائد مجموع الاطوال الاضلاع الثلاثه. مجموع اطوال الاضلاع الثلاثه. تمام؟ طيب انا عشان اجيب محيط الدايره دي او نص محيط الدايره دي لازم اعرف طول القطر. قال لي ان الضلع ده برضه بيساوي الضلع ده. طب الضلع ده كام سنتي؟ 7 سم. يبقى ده زيه كام؟ 7 سم. يبقى هقول اول حاجه هجيب نص محيط الدايره بيساوي نص محيط الدائره بيساوي نص في باي في طول القطر. يعني يساوي نص في الباي 22/7 في طول القطر 7. ده مع ده 22/2 بتساوي 11 سم. طيب يبقى محيط الشكل هيساوي ايه يا سنة 6؟ محيط الشكل هيساوي نص محيط الدايره اللي انت جبته دوت زائد اطوال الاضلاع الثلاثه التانيين. طيب الاضلاع الثلاثه التانيين كام وكام وكام؟ عندي 7 و10 ودي بكام؟ ب10. يبقى بيساوي ال11 اللي انت لسه جايبها زائد ال10 زائد ال10 التاني زائد ال7 بيساوي 38 سنتيمتر. تعالى كده نشوف الشكل اللي وراه. بيقول لي اوجد محيط الشكل. الشكل اللي انت شايفه قدامك ده عباره عن ربع دايره
تمام؟ زائد طول الضلع ده وطول الضلع ده. طب ده كده عندي مركز الدايره، هيبقى ده ايه؟ نق، ويبقى ده ايه؟ نق. شايفين القوس ده كده؟ هو ده ربع الدايره. هو ده ايه؟ ربع الدايره. الجزء ده كده بس هو ده ربع الدايره. طب عشان تجيب محيط الشكل اللي انت شايفه ده، يبقى هيساوي ربع محيط الدايره. يبقى هو بص كده معايا، محيط الشكل هيساوي ربع محيط الدائرة زائد ايه؟ انا عندي هنا ايه؟ نص قطر ونص قطر زائد ايه؟ 2 نق، زائد 2 نق او 2 في نق. طيب عشان اجيب ربع محيط الدايره، طب هي النق بكام؟ ب7، يبقى هستخدم القانون اللي فيه نق. يبقى ربع محيط الدائره بيساوي ربع في باي في 2 نق. يعني يساوي ايه؟ ربع في باي ب 22 على 7 في 2 في نق اللي هي بكام؟ ب7، هتساوي 11 سنتيمتر. طيب بعد كده هقول له محيط الشكل هيساوي زي ما انا قلت لك فوق كده ربع محيط الدايره زائد الاثنين نق. ربع محيط الدايره انت لسه جايبه بكام؟ ب 11 زائد اهو الضلع ده اللي باين لي من بره ده، الضلع ده والضلع ايه؟ اللي هو نق ده ونق ايه ده؟ يبقى هيساوي 11 زائد 7 زائد 7 هيساوي 25 سنتيمتر. هنا بيقول لي ايه؟ احسب محيط دايره طول قطرها 15.4 سنتيمتر لاقرب جزء من 100. فاكرين تقريبا سنه 6؟ يلا هجيب الاول محيط الدايره دي وهقربها، مفيش اي مشكله. نرجع تاني لقانوننا، محيط الدائره هيساوي ايه؟ هيساوي باي في طول القطر. خدتوا بالكم من حاجه هنا في المساله؟ قال لك طه يساوي 3.14%. ايه ميس طه دي؟ طه هي باي، طه هي باي، يعني باي دي نسبه تقريبيه بتساوي 3.14% او بتساوي 22 على 7. طه دي زيها، طه دي زيها برضه بتساوي 3.14% او برضه بتساوي 22 على 7. يبقى طه هي ايه؟ الباي. طيب يلا بينا. يبقى محيط الدايره بيساوي طه او باي في طول القطر، يبقى بيساوي 3.14% في طول القطر 15.4 هتساوي 48 و356 من 1000. تساوي 48 و356 من 1000. طيب دي بالسنتيمتر، هو عايزها اقرب جزء من ايه؟ من 100. يلا كده نفتكر التقريب مع بعض. فين خليت الجزء من 100؟ دي جزء من 10 ودي جزء من 100. همسك فيها وابص على اللي قبلها. الستة دي كريمة ولا بخيلة؟ اقول الستة دي كريمة، هتدي الخمسة واحد هتبقى 36، يبقى 48 و36 من 100 سنتيمتر. طيب دايرة نصف محيطها 314، اوجد طول قطرها. شكرا جدا جدا. طيب هو بيقول لي نص المحيط 314. طب هي مش الدايره دي؟ هو انا كده جبت دايره اهي، رسمت لك اهو مثلا دايره. نص المحيط دي كده دايره كامله، بيقول لي نص
14. طيب يبقى النص التاني كام؟ برضه زيه 314. يبقى عشان اجيب طول القطر لازم يبقى عندي محيط الدايره كام؟ يبقى اول حاجه هقول له هجيب محيط الدائره بيساوي 2 في نصف محيط الدائره، يعني بيساوي 2 في 314 هيساوي 2 في 4 8، 2 في 1 2، 2 في 3 6، 628 سنتيمتر. طيب هو هنا قايل لك الباي بتساوي 3.14%، وحتى لو هو مش قايلها لك انت برضو بتفرضها يا اما ب 3.14% او ب 22 على السبعة. جبنا محيط الدايره، يبقى فاضل اجيب طول القطر. يبقى هقول له اهو طول قطر الدائره بيساوي محيط الدايره على باي. محيط الدائره على الباي. طيب محيط الدايره انت لسه جايبه بكام؟ 628 على باي عطاها لك ب 3.14 من 100 هتساوي 200 سنتيمتر. كده سنه سته نكون خلصنا درس محيط الدايره. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اشوفكم الحصه الجايه ان شاء الله. سلام.